بقى في حالة كده عند الناس أو عموم الناس اسمها النوستالجيا أو الرجوع للماضي. دايما بنرجع للي فات ونعيشه كأنه حاضر معانا بتفاصيله. طبعا كلنا حسينا الإحساس ده، حسيناه بكل تفاصيله، وساعات بنحن لكل حاجة، ده حتى الذكريات السيئة كمان ممكن نحن لها. تخيلوا لما بنسمع أغنية من التسعينات، يعني المفروض إن هي قريبة، برضو بنحن وتحس بفرحة كده كفرحة طفل صغير. ولو فيلم قديم تحس بحالة كده لا توصف. لكن لا مؤاخذة بقى، اللي بنحسه دلوقتي دي حالة حرجة ما تسماش الا كده. لو سألت حد كبير عنك في السن هيقولك كل سن وليه جماله. لو سألت حد تاني هيقولك لا، زمان افضل طبعا، اما دلوقتي لا، مش زي زمان خالص، زمان احسن بكتير. لكن خلينا اتكلم عن زمني. انا شايف ان اجمل زمن عشته كان التسعينات، لان اجمل ايام كانت ايام طفولتي. كنا بنفرح، نلعب، نكسب، نخسر، نسيب المذاكرة ونلعب اتاري، مين فاكر، كورة، بيلي، نحلة، ياه. لكن في سؤال كده محيرني وعايز اسأله، هل زمان برضو اللي عشناه كان الناس اللي موجودة ساعتها الأكبر مننا كانوا بيحنوا للزمن اللي قبله؟ الناس اللي فيه برضو كان نفس إحساسنا دلوقتي، بيحنوا للزمن اللي فات؟ وبمقدار قد إيه؟ بنفس المقدار اللي احنا فيه دلوقتي؟ يا ريت اللي يعرف يقولي. لخبطت الواقع والريتم السريع ده، وتحس إن في حاجات كتير داخلة في بعض، واللي نبات فيه نصبح فيه، وهلم جرة. طب إيه الحل؟ يا ترى في حل نقدر بحاجات بسيطة تفرحنا زي زمان، ولا ما عادش ينفع في زمن السوشيال ميديا الملخبط ده؟ انا شايف انه في ايدينا نبص على نص الكوباية المليان، ولو فاضي نبص ان احنا عندنا كوباية اصلا، لحسن يجي وقت نحن فيه للوقت اللي احنا فيه ده. تخيلوا. ممكن ننظم مسكتنا للموبايل اللي عمال على بطال دي. يعني ممكن نشتري موبايل بزراير مثلا زي زمان، احنا كنا عايشين كويس برضه. نركن الموبايل ده شوية وناخد اجازة منه، ونرجع نصل رحمنا تاني، ونشوف حبايبنا اللي وحشونا. وحاجات كتير صدقوني لو هنبصلها هنلاقيها سهلة وبسيطة. كل سنة وانتم طيبين.